ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يلا كده نرجع بقى تاني لحفلة الصوتي. والنهارده انا مسمياها حفلة الجي اتش البه العفريت، لان هو فعلا عفريت والله، وبتنطق بثلاث حاجات، ثلاث اصوات. هو بيتعبنا في اللغة. بجد هو بيتعبني انا شخصيا. لولا ان انا حافظة، والحمد لله عشان مريت بسنين كتير قابلني يعني الكلمة ديت او الحروف ديت، الحرف ده او الحرف المركب دوت وسط الكلمات. واتمرنت عليه كتير، وممارسة بقى مع conversation، مع جرامر، مع فونكس كده. لولا ان انا عرفته، لان هو فعلا بيلخبط. فواحدة واحدة بقى انا جايه لكم اهو بشرحه لكم واحدة واحدة. هو بيتنطق ثلاث حاجات، يا اما غين، يا اما جي او جي، او لا ينطق نهائي. طب لا ينطق مع ايه؟ امثله زي نايت، فايت، although، نوتي. شايفين؟ ولا كلمة اتنطقت الحروف دي. thought، اعتقاد او تفكير، يبقى تاني night، fight، although، نوتي، thought. طيب ينطق جيم زي سباجيتي، زي جوست. جوست شبح او عفريت. بما اننا بنتكلم على الجي اتش العفريت، فجبت لكم الكلمه اللي هي اسمها شبح او عفريت. جوست يبقى سباجيتي وجوست. طيب بيتنطق جغين زي رغده، ماي نيم، اوكي. وغاده، غانا، اوكي. طيب ماله بقى؟ ينطق حاجه رابعه، اف. شايفين بقى الكارثه؟ يبقى هو لا ينطق، يتنطق جيم، يتنطق غين، او بيتنطق اف. زي enough، enough، كف، كف، رف، رف. كف يعني كحة، رف قاسي، حد قاسي، و enough يعني كافي. تمام كده؟ يا رب يكون واضح البي اتش ده. نيجي عند التي اتش. تي اتش برضو بيتنطق حاجتين، يا اما ث، يا اما زد، او يا اما زين او ذال. هو مش ليه قاعده نمشي عليها، هو ليه مجموعه كلمات بنحفظها وزي ما بتتنطق كده. يعني انت هتلاقي كمان مع الميس او المستر اللي بيديك، كل ما بيقابلك كلمه هو هينطقها لك، اسمعها منه واحفظها على كده. لكن هو للاسف التي اتش ملوش قاعده بنمشي عليها. يعني هو بيتنطق زين او زال، زي كلمه ذا. فاكرين ذا اللي هي كنت بنطقها ذا او ذي؟ رجعوا ليه فيديو بتاع ذا وحالاتها. و that، this، these، those، اوكي. طيب لو انا هنطقه ث بقى، زي كلمة think، thumb. thumb دي خدناها في كلمات الأعضاء. و thank، thank. خلاص ده كده ث يعني. تعالوا بقى عند صوت ال W اللي هو واو، بيتنطق واو عادي، زي كلمة weather، work، wind. weather، work، wind. طيب لا ينطق إذا جاء بعده حرف ال R، زي كلمة right، مش ورايت، right. rap، rap. يغلف، wrong، wrong. تمام. تعالوا كده هنا wrestle. هو المفروض ان انا اقولها لك wrestle دلوقتي مجازا لحد ما يجي لنا التي. تمام. wrestle او wrestle، نخليها كده زي ما هي. تمام كده. يبقى الفيديو بتاعنا خلص. يا رب تكونوا استفدتوا واستمتعتوا منه، واشوفكم بقى الفيديو الجاي ان شاء الله على خير.